هذا اختبار للإحساس بالمسؤولية. اللي راح يتعدى هاي العلب بدون ما يوقعها راح يسافر معي على بكين. يلا مين راح يبدأ؟ مين؟ توتا؟ طيب يلا يا توتا، سونا اختارتك. يلا يا توتا على مهلك حبيبي، على مهلك. يلا تعال، يلا. ايوه ايوه ايوه، برافو شاطر. شيكو يلا يا شيكو، يلا يا حبيبي برافو. يلا يا دبور، يلا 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 يلا. وقف حبيبي وقف. شكرا لك لانك عم تعلم شيكو كيف يتعلم وكيف يتصرف. خليك معه على طول. يلا يا ست سونا خانو، يلا يلا. شو هاد؟ شو هالاهمال هاد يا سونا؟ ها؟ عم ما بتعرفي؟ وليش معصبة علي؟ ليش معصبة؟ قولي ما بدي اروح وبدي اقعد لحالي وبدي اخذ راحتي وخلص. لشو هالعصبية؟